دي رساله الى كل لاجئ موجود في مصر، سوري بقى، سوداني بقى، ايا ما كان. بلاش، الى كل الضيوف اللي موجودين في مصر، بالله عليكم عايزين نخش ننام. يعني احنا قاعدين معاكم عشان احنا ناس ذوق، واحنا ناس محترمين، واحنا ناس مؤدبين، مش عايزين نسيبكم وندخل ننام، بس خلاص الوقت اتاخر، عايزين نخش ننام. الضيف ده يا بخت منظره 15 سنه ضيف ليه؟ مين يشيل مين يستحمل حد 15 سنه وقاعدين معاكم ومش عايزين نسيبكم وندخل ننام؟ عشان احنا ناس ذوق، عشان احنا ناس محترمه. طب ما خلاص بقى وجبت ننام، وانتوا اعتقد ان انتوا تعبتوا برضو من القعده، فصراحه عايزين ننام بقى شويه، ممكن تسيبونا ننام؟ تتح تتح انت ده تتح. ايه يا هزي؟ اصحى يا تتح، اعوذ بالله. دي حاجه. الحاجه الثانيه، انا الواد ابني بعته تحت الفرن تحت البيت عادي خالص زي اي حد، يعني بقول له انزل يا ابني هات لنا عيش من الفرن، عيش فينو عادي. لقيت واد نازل طالع معاه فينو قد كده، ايه ده يا حبيبي؟ قال لي ده عيش سوداني. يا بابا عيش سوداني يا حبيبي؟ فين يا ابني فينو بتاعنا يا حبيبي؟ قال لي اه معلش يا بابا. نزل تاني طلع معاه عيش ما اعرفش ايه ده يا بابا؟ قال ده عيش سوري. الله، يا ابني فين العيش المصري يا حبيبي؟ عايزين ناكل يا بابا فين اكلنا؟ فين شربنا؟ فين لحمنا؟ فين دمنا؟ فين الكلام الحلو بتاعنا ده؟ فين الاكل بتاعنا؟ انا عايز فينو عادي اعمل فيه سندوتش وخلاص. فيعني بالله عليكم خلاص بقى كده كفايه، كل واحد يروح بقى، خلاص انتوا قعدتوا واحنا استضفناكم بما فيه الكفايه. كل واحد بقى خلاص، انتوا زهقتوا من القعده، كل واحد بقى يقوم بقى يروح يشوف وراه ايه، يروح يشوف مصلحته، يروح يشوف حياته، وسيبونا عشان والله مش عارفين نخش ننام. سيبونا نخش ننام شويه، يلا.